السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عندي لكم واحد الوصفة فعالة جدا ضد القرب، السعال والزكام. المهم غادي تشدو معايا، غادي ديروا كاس ديال الحليب، وغادي ديروا فيه شوية ديال الخرقوم، شوية ديال السكينجبير، وشوية ديال القرفة. غادي ديروا كاس الحليب مع هاد المكونات وديروهم يغلاو شويه، ومن بعد غادي دير واحد المعلقه ديال العسل الحر وغادي تشربوها. هذه غزاله للسعال، للزكام، للرواح، يعني غزاله بزاف، كتحيد الرواح وكتحيد حتى الكحه. زوينه هذه قبل ما تنعسوا غتشربوها، تشربوها وتنعسوا. ممكن ديروها حتى في الصباح، وكذلك ممكن تشربوا حتى معاه هاد الشاي ديال الاهلامور، حتى هو غزال بزاف. داك الشاي اللي كيكون فيه الزنجفيل والاهلامور واعر صراحه، اللي عنده هذا راه زوين بزاف يشربوا. وبالنسبه للكحه قبل ما تنعسوا غادي تشربوا 2 معالق كبار ديال سميتو الخل ديال العنب. الخل العنب راه زوين بزاف، الكحه كيحبسها في البلاصه. واخا تكون فيكم كحه مجهده كتشربوا هاد 2 معالق كبار ديال الخل ديال العنب، راه غزال بزاف، راه في البلاصه كيحبسها. المهم ما نطولش عليكم، والله يشافي الجميع.